لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم. صدق الله العظيم. أيها الأساتذة الكرام والإخوة الأفاضل والطلاب الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحرية والأمن من أعظم نعم الله على الأمم. وقال الله تعالى: واذكروا نعمة الله عليكم. وقال سبحانه وتعالى: الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وإننا في 14 من أغسطس نحتفل بنعمة عظيمة، وهي قيام دولة باكستان الإسلامية بعد كفاح طويل وتضحيات جسيمة. كان المسلمون في شبه القارة الهندية قبل الاستقلال يعانون من الظلم والضغط، ويخافون على دينهم وهويتهم وثقافتهم الإسلامية، وكانوا يدركون أن حفظ عقيدتهم وشعائرهم يحتاج إلى وطن مستقل يحكمه المسلمون ويطبق فيه العدل وتصان فيه القيم الإسلامية. ومن هنا ولدت فكرة إنشاء وطن مستقل للمسلمين، وحمل هذه الفكرة علماء الأمة وزعماؤها المخلصون، فكان العلامة شبير أحمد عثماني والمولانا ظفر أحمد عثماني والمولانا أشرف علي تھانوی وغيرهم من العلماء يؤيدون قيام دولة إسلامية ويوجهون المسلمين إلى الوحدة والثبات. وكان من أبرز الزعماء السياسيين القائد الأعظم محمد علي جناح والعلامة محمد إقبال، الذي أيقظ فكرة الوطن المستقل في قلوب المسلمين. ولم يكن طريق الاستقلال سهلا بل مليئا بالمحن والآلام، فقد قدم المسلمون ملايين من الشهداء والمهاجرين، وتركوا بيوتهم وأموالهم، وتحملوا الجوع والخوف والتشدد، وصبروا على كل ذلك من أجل أن يعيشوا في وطن حر يحفظ دينهم وكرامتهم. وبفضل الله تعالى ثم بهذه التضحيات أعلن قيام دولة باكستان في 14 من أغسطس، ورفع العلم الوطني الأول في كراتشي علامة شبير أحمد عثماني، فكان ذلك يوما مشهودا في تاريخ المسلمين، وأصبح هذا اليوم رمزا للعزة والحرية. وبعد قيام باكستان واجهت الدولة تحديات كبيرة، منها استقبال ملايين المهاجرين ونقص الموارد ومشاكل الاقتصادية والإدارية، ولكن أبناء الوطن تعاونوا على بناء دولتهم حتى أصبحت باكستان من أهم الدول الإسلامية. إن الغاية من قيام باكستان ليس مجرد الحصول على الأرض، بل إقامة مجتمع إسلامي يحكمه القرآن الكريم والسنة النبوية، وتصان فيه الحقوق والعدالة والمساواة. ولذلك يجب علينا أن نحافظ على وحدة وطننا، وأن نخلص في خدمته، وأن نجتهد في العلم والعمل، وأن نتمسك بتعاليم الإسلام حتى يبقى وطننا قويا مزدهرا. نسأل الله تعالى أن يحفظ باكستان، وأن يرحم شهداء الاستقلال، وأن يوفقنا لخدمة ديننا ووطننا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.